التقى وفد من التجمع اليمني للإصلاح بعبد الملك بدر الدين الحوثي أمس لمناقشة طي صفحة الماضي والتوجه نحو بناء الثقة والتعاون في بناء الدولة وتنفيذ مخرجات الحوار الوطني واتفاق السلم والشراكة. وأبدى الجميع رغبتهم في التعاون والتعايش عملا بمبادئ الإسلام الحنيف التي تدعو إلى الأخوة والمحبة والسلام، واستشعارا للمسؤولية الوطنية والأخلاقية والمخاطر المحتقة التي تحيط باليمن. وتم الاتفاق بين الجانبين على استمرار التواصل لإنهاء كافة أسباب التوتر ومعالجة التداعيات التي حدثت خلال الفترة الماضية. وللمزيد حول هذا الموضوع ينضم إلينا الأستاذ سعيد شمسان رئيس الدائرة السياسية والناطق الرسمي باسم حزب الإصلاح. أستاذ سعيد مرحبا بك. أهلا وسهلا بكم جميعا. أستاذ سعيد، أهم القضايا التي ناقشها اللقاء الذي جمع بين وفد تجمع اليمني للإصلاح بعبد الملك الحوثي. اسمح لي بداية أن أقول تحياتي إليك أخي العزيز ولمشاهدي قناة سهيل الكريمة، وتحياتي لجميع أبناء الشعب اليمني الذين يحبون السلم والسلام وينبذون العنف والاحتراق ويرفضون الفوضى والدمار والخراب. إيمانا منا في التجمع اليمني للإصلاح بأن الحوار هو القيمة الإنسانية الراقية والوسيلة الحضارية الآمنة لمعالجة مشكلات بني البشر، بعيدا عن لغة الرصاص والحروب التي لا تجني على هذه الشعوب إلا الدمار والخراب والسارات. خطوتنا هذه هي الخطوة التي كان يجب أن تكون منذ فترة، وجاءت هذه الخطوة وعقد هذا اللقاء وبنفس الحماس من إخواننا في الحوثيين من أجل تحقيق الأمن والأمان والاستقرار. ولذلك كان هذا اللقاء من أجل تحقيق التنمية في بلدنا الغالي، ثم أو تم عقد هذا اللقاء. على كل حال، من أجل إيقاف الحروب ونزيف الدم اليمني استشعرنا مسؤوليتنا الوطنية والشرعية نحن وأخواننا في الحوثيين، وعقدنا هذا اللقاء. وعلينا أن نأخذ العبرة مما يحدث في بعض الدول الشقيقة مثل سوريا وليبيا والعراق والدمار التي حل بها والذي حل بها، وأن تبادر كل الأطراف وتدعم هذه الخطوة التي أقدمنا عليها مع إخواننا الحوثيين. طيب أستاذ سعيد، هل خرج الاجتماع بنقاط معينة وواضحة يمكنها أن تطمن الشارع اليمني؟ اسمح لي فقط أن نكمل الفقرة السابقة حقيقة لما أكملها. كما أدعو جميع وسائل الإعلام حقيقة الرسمية والأهلية أن تتحلى وترتفع إلى مستوى المسؤولية الوطنية والترحيب بهذه الخطوة وبهذا اللقاء، لأن الواقع والدافع الأول والأخير هو الحرص على إشاعة روح التفاؤل وزرع الطمأنينة في أوساط المجتمع. وأدعوها أي هذه الوسائل حقيقة الابتعاد عن الأخبار التي تنشر الخوف وتبث الرعب في أوساط الناس وتقلق السكينة العامة، وأن يكونوا مفاتيح للخير ومغاليق للشر. أما الأمر الأهم في هذا الموضوع، أنا أعتقد أنه قد تم التوقيع من قبل جميع الأطراف والمكونات السياسية اليمنية على مخرجات الحوار الوطني وتوافقت عليها، ومن قبلها وقعت على المبادرة الخليجية وآلياتها التنفيذية، وبعدها تم أيضا التوقيع من قبل جميع الأطراف على اتفاق السلم والشراكة الوطنية وملحقه الأمني والعسكري. كل ذلك من أجل ماذا؟ من أجل إخراج البلاد إلى بر الأمان. فاللقاء الذي تم يوم أمس الخميس يأتي تعزيزا لتلك الاتفاقات، ونؤكد على تعاوننا في تنفيذها من قبلنا ومن قبل إخواننا الحوثيين. فلماذا البعض يتشنج وينزعج من مثل هذه الخطوة؟ على كل حال، أؤكد الجميع أن اللقاء الذي تم لم ولن يخرج عما تم التوافق عليه في إطار الإجماع الوطني. أما سؤالك الأخير فأقول أننا توافقنا مع أخونا عبد الملك الحوثي من أجل التعاون على بناء الدولة المدنية التي نفتقدها اليوم جميعا، وندعو من أجلها وننادي بها. والأمر